وحين لا تصلي الفتاة أتساءل متى ستستشعر أن الصلاة واجبة بل ركن من أركان الإسلام؟ متى سندرك أن الصلاة نور وضياء للقبور؟ لا وقت يضيع في دقائق معدودات تسيرين بها للوضوء ثم التزام إحرام الصلاة، ثم يعلو منك بصدق تكبيرة الإحرام، ترتلين بعدها أم الكتاب، ثم آيات تتلوها تكبيرات وركعات وسجدات وتسبيحات وصلوات على خير الأنبياء. لجسدك عافية، ولعقيدتك قوة، ولقبرك ضياء. لما نتجاهل تلك السعادة حينما نجالس رفقة الدنيا أحيانا؟ لما نتغيب عنها وننقرها أحيانا نقرا من أجل سمرات أو ضحكات أو فتن دنيا لا حصر لها؟ لما نتجاهلها ثم نجمعها من أجل نوم أو إرهاق أو تسويف؟ لما لا ندرك قول الله تعالى: ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين. هل جسدك الذي طالما بالغت في الاهتمام به سيتحمل حرارة النار وقسوتها؟ لا والله. فلما تريديه المهالك بتقصيرك في عمود دينك؟ يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. تأملي وتساءلي، ما دام فؤادك ما زال ينبض، كيف حال صلاتي؟ الحياة لن تدوم لأحد، ولن ينفعك لو بعثت أحد. أنت فقط وعملك وحبل الصلة بينك وبين ربك. فأول ما نسأل عنه الصلاة. أعيد التفكير وجدد النظر قبل أن نرحل لحياة المستقر. صلاتك حياة.